وزروان زرنا داليزي زالي ذي وزروان زنا زاليزي زيرين فيرون ونذير ولم زر والله زر الله به والله عند علم زر لا على كافلام في كل لام زر لكل شنيزر شالفا نزر إن الشاي إن قابز قادل زديرين فيرون قدير وزوالب زر ألف بذال وزوالب الزال زر إذ قابز قالم زر لا وإذ قال ممو في موسين زر سا موسى لام زر لقب وزر قوم زر ميحي زره لقومه يزور يا قب وزر قوم زر ميه يا قوم ألف الزال بي أوزو كاب يكوريو فيرو أوزو كرو نون عين زر نعم زمات زرتا تلام تلام زر لا حزر نعمة الله انزر عالم زر لكافم فيكم عليكم ألف الزال زر إزو جمز جعن زعلم زر لا إزو جعل بي زر بي كافم فيكم ألف نون زور أن بزر بي زور يا ألف زور أنبياء وزر واجم زر جاعن زعلم زر لكافم فيكم وجعلكم من بيمو لامو بيلو كابن زر كانوا ملوكا وزر والب زر آتي زر تكافم فيكم وآتاكم ميم زما لما ميم زر لما ما لما يلي بهي أوتي يؤتي ألف زر أحز وحد دل نزر دنم أحدنو ميم زر مي نن لام زر نلو عين زر عالم زر لا ميم يزيمين زرنا من العالمين يبيو يزوريا قاب وزر قو ميم زر ميم دال زر ميد يزوريا قاب وزر قو ميم دال زر ميدو خيب خود لام بحلول ولي بريزر أرغ دا زر دا يا قوم ادخلوا خلوا الأرض دا ألف لام زر ألو ميم زر ما ميم بيخ ألف لام زر أل ميم بيخ مو قب دال زر قب دال زر دا سين زر سا تلام زر تلو تلام زر تلام زر لا تي يزير تي المقدسة التي المقدسة التي كاب زركا تي زرتا بلام زر بل لام زر لاحي بهم كتب الله لام زر لا كفهم فيكم لكم وزر ولام زر لا تيري زر ترو تي دال در تد دالو فيدو ولا ترتدوا عنز علم زر لا على لفدال زر أدو بيز وربا ريزي كبهم فيكم أدباركم في زرفاخ تين زرتنا زرتنا قاب زرقا لام زل بي وفي بو فتنقلبوا خيز ورخا سنزر سي ريزيرين زرنا خاسرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات
والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا